إنه مكان جديد، أجل جديد. مرحبا بكن أيتها الفيروستان الجميلتان. أهلا بك يا عزيزتي، كيف حالك؟ نراك نشيطة وسعيدة. أجل، فنحن فيروسات الأنفلونزا، فيروسات قوية ونشيطة، مهما عملنا لا نتعب. كما أن الرحلة في المجاري التنفسية رحلة ممتعة وجميلة. صحيح، منذ أن دخلنا جوف ذلك الطفل ونحن نتنقل من مكان إلى آخر. تعاليا سأريكما صوري. انظرا، هذه صورتي عند اللوزتين، وهذه صورتي داخل القصبة الهوائية، وهذه أنا وصديقاتي عند الزوائد الأنفية. ما أجملها! حقا، في جوف الإنسان أماكن كثيرة جميلة. أين نحن الآن يا ترى؟ وماذا سيحل بنا؟ أعتقد أننا على شفة إنسان ما. حقا؟ كم أنا متشوقة لرحلة جديدة نسيطر فيها على مجار تنفسية جديدة. خذي، وأنت خذي. أخ أي، هذه لي، إذا خذي هذه. مبارك لكن أيتها الفيروسات هذا المسكن الجديد. لقد انتقلنا من جوف إنسان إلى جوف إنسان آخر، وهذا يعني أن أمامنا عملا طويلا وعلينا أن نكون مستعدات. هذه الرحلة تحتاج إلى الجد والجهد والصبر والتحدي. علينا أن نحافظ على شرف عائلتنا، عائلة الإنفلونزا المشهورة منذ القديم باحتلال أجهزة التنفس عند الإنسان وإصابته بالزكام والتهاب البلعوم والسعال. فهل أنتن جاهزات؟ جاهزات. حسناً، لتتجمعن في فرق ومجموعات. هيا! لتتجه هذه المجموعة إلى اللوزتين، وهذه المجموعة إلى الجيوب الأنفية، وأنتن لتتوجهن إلى الأذن الوسطى. أما أنتن فسأكون معكن وسنتوجه معا إلى المجاري التنفسية. وأول مرحلة علينا التوجه إلى القصبة الهوائية. مفهوم؟ مفهوم. ما هذا؟ إنه هواء. أجل هواء. انظروا، إنه يسحبني إلى الأسفل، وأنا يرفعني معه إلى الأعلى. إنه يدغدغني. هيا، لا أريد أن أعلق هنا. أريد أن أستمتع بالصعود والنزول مع هواء الشهيق والزفير. ما بك يا عزيزتي؟ ماذا تفعلين؟ لا أريد أن أستقر هنا، فقد سمعت من صديقاتي في الرحلة الماضية أن هناك أماكن ممتعة في المجاري التنفسية أود رؤيتها، وتسمى الرئتين. الرئتين؟ أجل، إنهما العضو المسؤول عن التنفس عند الإنسان. لقد حدثتني صديقتي عنهما. فعند نهاية هذه القصبة يتفرع الطريق إلى فرعين أساسيين،
الأول يؤدي إلى الشعيبات الرئوية في الرئة اليمنى، والثاني إلى الشعيبات الرئوية في الرئة اليسرى، وهذه الشعيبات تتفرع إلى حويصلات عديدة ودقيقة. وماذا تفعل هذه الشعيبات والحويصلات للإنسان؟ عندما يتنفس الطفل يدخل الأكسجين مع الهواء إلى هذه الشعيبات والحويصلات، ثم ينتقل عن طريق الأوعية الدموية إلى كل أنحاء الجسم. لديك كل هذه المعلومات؟ أجل، فأنا أسأل كثيرا لأنني أحب أن أعرف كل شيء، كما أحب أيضا أن أجرب كل شيء. نجحنا! من هنا إلى هذا الطريق سندخل شعيبات الرئة اليمنى. هيا! ما هذا؟ ماذا يجري؟ يا إلهي! إنها عند اللوزتين وعند الجيوب الأنفية، وهذه وصلت إلى الأذن الوسطى. يا إلهي! وهذه وصلت إلى الشعيبات الرئوية. لقد بدأت فيروسات الأنفلونزا تنتشر في جسم الطفل. هذا أمر فظيع. أهلا أهلا بالبصلة السيسائية. كنت أعلم أنك ستتصلين، بل كنت أنتظرك. سيد الدماغ، إنني بالتأكيد أعلم ما يحدث في المجاري التنفسية، ولقد أردت أن أعلمك أنني سأقوم الآن بإجراء مناسب قد يفيد في إخراج فيروس الإنفلونزا من الشعيبات الرئوية والحويصلات الهوائية. سأعطي الأمر ببدء السعال. حسنا، عظيم. السعال عملية رائعة وجيدة، فالهواء المندفع من الرئتين يحمل معه الفيروسات فيرميها إما خارجا إلى الهواء أو يدفعها إلى مجرى الهضم، حيث يقوم جهاز الهضم بالتخلص منها. وإن المبادرة ببدء السعال واجبك يا عزيزتي، ومعك الصلاحية التامة لتنفيذ هذا الأمر وإن لم تعلميني. والآن هيا لتبدأي، على بركة الله. سأعطي الأمر ببدء السعال. إلى عضلات الصدر، إلى عضلات الصدر. نعم نعم، حاضر سيدتي، نحن معك. سيبدأ الآن السعال. عليكن بالانقباض ودفع الهواء ليحمل معه فيروسات الإنفلونزا. مفهوم سيدتي. إلى الشعيبات الرئوية، إلى الشعيبات الرئوية. سيبدأ الآن السعال. عليكن بالانقباض ودفع الهواء. علينا أن نخرج فيروسات الأنفلونزا ونمنعها من التقدم. مفهوم؟ حاضر سيدتي، مفهوم. أخيرا وصلت إلى الشعيبات الرئوية. أتريان كم هو مكان جميل؟ حقا يا له من مكان جميل. خذي يا عزيزتي، أريد أن تلتقطي لي بعض الصور في هذا المكان الجميل لأضيفها إلى مجموعة صوري الجميلة. يا إلهي، لا أعلم كيف استطاعت هذه الفيروسات المؤذية الوصول إلى هنا. أجل، كيف دخلت الجهاز التنفسي؟ إنها فيروسات مؤذية جدا، ولا بد من مواجهتها وطردها.